صباح الخير اللي تفرج في الفيديو في الصباح، عسلامة الناس الكل، المتتبعات الغاليات والمتتبعين الأعزاء أينما كانوا في تونس أو خارجها. نحب نسلم على المشتركين الجدد ونقول لهم مرحبا بكم في قناتي، والمشتركين القدم اللي أعطونا الثقة في رواحنا وآمنوا بقناتنا، ربي يخليكم الناس الكل. وبعد المقدمة هذا خلينا نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيديو كما تراو بديتو بالصابون، غسلت الصابون وخرجته للسطح. الدنيا ريح، ما خرجتش معايا ال ring light باش نصور وين ننشر. اما كما تراو هذايا الصابون اللي غسلته، فما الصابون الاخر اللي غسلته باليد باش تراوني ننشر فيه. نشرت هذاك في السطح وهبطت للمنشر هذايا اللي بحذا الكوجينة، مسحت الشياح هذاك وباش ننشر الحوايج. هذيك طريقتي كما تعرفوني، غسلته بيدي. برشا فيديوهات، زوز فيديوهات تقريبا وريتكم كيفاش نغسل في الصابون بيدي. هذايا direct، غسلته بعد حطيته في الغسالة، حطيت لهم شوي كاجولين وهاني ننشر فيهم. طب وكما قلت لكم كي راني ننشر فيهم، نهز اللي تعرضني لولا ننشرها، كلاست هما كلاستات اللي تعرضني لولا ننشرها حتى اللي نلقى لها فردتها ونحطها بجنب اختها. هذه هي طريقتي في غسل الكلاستات والملابس الداخلية. مانيش نخلي فيهم راهو اللي يتكلسوا، اما تعرفوا معناها week-end والناس كل تدوش والكلاستات ولدي يلبس بالزوز ساعات، بنتي كيف كيف يومين تنحي كلاستاتها. ومعاهم شوية هذوما حوايج اخرين، هذوك les nappes هذوكم اللي كانوا في البلاكار. غسلتهم هاكم حطيتهم يشيحوا. طبليتي متاع الكوجينة غسلتها بالصابون وبعد حطيتها في الغسالة زاد، هيك زاد منشورة. هذايا صابوني اليوم، هذايا أول يوم. وبعد عاد باش ندخل حاشيكم لل toilette، toilette وال douche. اليوم فرغت فيهم قلبي، نقذت ونقذك التواليت خليته يلق. كما تراو من الاول نحيت ذوكم شامبوا والبرودويات والكل، كل حطيتهم في السطل هذاك وخرجتهم باش نفرخها التواليت، باش نفرخها من كل شيء. هذاك المنظم هذاك زاد باش نخرجو اللي فوق ال sèche. ال raclette زاد خرجتها. فما لهنا des plantes artificielles ما نحيتهم زاد، خرج كل خرجت كل شيء خرجته. وين المراية زاد، المراية ما نجمتش نحيه، هذيك زاد المنظم هذاك خرجته، مازلت شريته لما حالة ما لقيتش شنيور هكا حطيتها اللوط، اما حتى اللوطة تقضي يعني، زاد محطوطة اللوطة تنجم تحط فيه. وجي زاد لهنا المراية هذاك وين نحطو الشيطة نتاع dentifrice، نحيت هذيك اللي نحطو عليها والله ما نعرفش نسميهم بصراحة، اما هذوكم حاسيلو les éléments اللي تابعين المراية. المراية ما حبيتش تتنحى، من بعد غسلتها وهي في بلاصتها. نحيت هذاك وين نحطو المنشفة زاد، نحيتهم الكل، نحيتهم وجبت الريح باش نغسلهم. حطيت شوي أومو جافيل وباش نغسلهم بالقطعة ونشللهم ونحطهم يشيحوا لبرا. ومن بعد بالطبيعة بعد ما نسيق التواليت وننظفها باش نرجعهم لبلايصهم. أنا جبت الطابورية ذيك بعد خرجتها مش عارفة علاش، أما بعد باش نجيبها باش نطلع عليها باش نغسل هذيك وين نحطو الوحدة متاع الدوش. حسيلو النهار اليوم كله حركة هكا. التواليت بالرغم من البلاصة متاعها صغيرة mais تحركت فيها بالكدا بالكدا، يعني البلايص الكل غسلتها، les éléments الكل اللي في وسطها الكل غسلتها. هذاك غسلته زاد الاخر هذاك تو هاني قاعدة نشلل فيهم، ومن بعد باش نخرجهم يشيحوا البر. هذاك المنظم هذاك ب7000 من السوق حسيلو شريته، ماهوش حاجة كبيرة أما بيز يلم حاجات. هنا نغسل في الوحدة متاع الصابونية، لو أني عندي جيل ما زاد حتى صابونية. ولهنا جيت باش نغسل المراية كيما قلت لكم، ما نجمتش نحيها، خليتها في بلاصتها وغسلت. غسلت لها زاد اللي من تحت منها، وبعد شللتها بالوقت باش ما يشيحش عليها l'Omo هذاك تبقى شاب. وبالطبيعة اللي فوق منها زاد باش نحك voilà بالواحد نتاع الدوش. كل حسيل الكل غسلتهم خرجتهم من برا شيحوا، وتلهيت انا في نغسل في التواليت. هذيك الغطاء نتاع ال poubelle، هذيك ال poubelle اللي من الداخل، كل غسلتهم الكل. poubelle حطيتها ونحط لها sachet وحطيتها في التواليت. هاكا وين ننظف تنظيفة عميقة نغسلها من الكل. واللي لافابو هذاك ولا القصرية عدا يوميا، ولا باش تجبد التواليت ولا تعمل لها خيشة خفيفة. هذاك منظم لزقته بال chignon في الحيط، فيه قجر وفيه اول ما قديته نحط فيه الشامبو والكل. اما تو شريت منظم واحد اخر اللي حطيته رصاش، وليت هذاك حتى فيه des plantes artificielles هكا منظر هكا في التواليت. تو نحيتهم les plantes وحطيتهم يتغسلوا. هو مشكلتنا النساء الكل في ال chignon، او كأن المنظم مش هذاك الاخر ما عندوش بلاصة يعني في الحيط. حاسيلو كل مرة جيبولنا chignon جيبولنا chignon باهي وما فما شيء، مش مشكل حاسيلو. لأني نشلل فيه المنظم هذاك. هذاك نقولوا ال support نتاع ال poubelle، وهذيك ال poubelle كل شللتهم وغسلتهم وخرجتهم البر. وتوا من بعد باش نخرج هذا، باش نحي هذوكم اللي، وباش نغسلهم وباش نغسلو هو هذاك منظم شريته والله من page مشني عارفه شنو، مانيش نسيتها ال page شنو، اما شريته ب55 ولا ال livraison 7000، حصيلو تكلف 62. باهي لما ما شنو الحديد نتاعو مش قوي، معناها تمسو هكا يتدردع، صحيح شاد والكل اما يتدردع، معناها ماهوش راكز وشاد بلاصة. لهنا غسلتهم هذوكم التاجات اللي تحطوا فيه، وشللتهم وخرجتهم وبعد غسلتهم. اليوم نهار كامل عديته وانا نغسل في التواليت والدوش، هي واحدة برك معناها اما خديت لي وقت بالكدا بالكدا، على قد ما مساحتها صغيرة mais خديت وقت اكثر من البلايص الاخرى. اللافابو هذاك كان عندنا واحد اخر ماهوش بال façon هذيك، تكسرنا. شرينا هذاك، شريناه ماهوش من جديد، شريناه مستعمل حسيل، ولا نقول انا الكرومه نتاعه ما نخاف كي نجي نحاه، خاطر كيفاش تكسر لي هو، تكسر لي وقت نحيت انا الكرومه. انا نحيتها على اساس باش نغسل تحت منها ونرجعها، وندرى شكون عيط يعيط. قعدت حاسيلو، قعدت وقت حاسيلو باش رجعت للي طاح هكا، عمال يطيح عمال يطيح للي الحديد نتاعو طبق وطاح على الوطا تكسر. شرينا هذاك مستعمل هو، هاكا خايفة منها الكرومة نغسلها ونخليها على بلاصتها، ديما اللافابو يبدا راكز عليها باش ما تيحليش. وغاديك طلعت على الطابوريه باش نغسل هذاك وين نكروشو تاع الدوش، اليد اللي نركبو فيه ال tuyau تاع الدوش. كلها برغم هذيك حكيتها، اما من بعد باش نشدها بالمصالحة الكل نحكها بهكذا باش كي نشلل فرد مرة الكل، حتى السباب اللي ذوكم الزوز. تنظيف في حقها صحيح تعبت، اما في الاخر راحة نفسية ما تصوروهاش، كلا تولي نظيفة نظيفة على الاخر. هي ديما نظيفة، اما راهو مش كل يوم واحد باش ينظف بالطريقة هذه. مش عارفة عاد كيش انا فترة بعد كي وين نراها صايت مسخ نولي نغسلها، ولا مناسبة عنا ولا حاجة نغسلها الكل. والسطحة هذيك البيضة هذيك وين الطابوريات الزرق زاد غسلتها بالكدا، غسلت المسكوكات الزوز. اللوج مشني على الفيسات نتاع الواحد اللي حطيته في قلت يضيعوا ليش، من بعد ما نلقى باش نرجع. وجيت للباب لهنا، للباب ال poignée، بديت بال poignée وين نلقى هكا بلاصة فيها وسخ نركز معاها ونغسلها بالكدا ونحكها. ومن بعد جبت المصالحة هذا الكل نغسل في بال l'OMO Javel، راه ما حطيتش حتى produit واحد اخر. حتى الزهازات نتاع الباب زاد نظفتهم. وين فوق المراية زاد جبت المصالحة وحكيتها، وين فوق الباب زاد غسلتها، والباب من التالي حكيته، حكيت زاد ال poignée اللي من تالي. هادشي هذايا شيرة الباب من هنا يفتح على ال couloir. وجاب ربي عندي ماكلة في الفريجيدير، حسيلو نهار كامل عديته ننظف في التواليت. بديتو بالحوايج، غسلت الحوايج طلعتها من السطح، وبعد غسلت هذوك من الحوايج باليد، وبعد جيت للتواليت لهنا هاك نحط في الشوك هذاك. والله اول مرة نستعمله بصراحة ما عجبنيش، خاطر خفيف ولا كيف تحط انت تحط تصب وتهبط quantité برشا. اصلا اللون مش ظاهر، هو الازرق بارد هاك. هاني نفرد فيها على القصري وبعد باش نخليها تتطفخ، ومن بعد باش نحك. حطيت زادا ورا القصرية وحطيت في وسط القصرية وخليتها تاخذ وقت هكايا باش يتفاعل ال produit. وحتى اللي ورا القصرية زادا حكيتها بالشيت هذيك. ومتشيرة من غادي. والله هو كي تسيق اي واحد باش يدخل يدوش، هي بطبيعتها التواليت تسيق معناها رسميا ديما نظفوا فيهم. التنظيفة هذه spéciale، يعني هكا تنظيفة عميقة بال produit ات نحينا المنظمات وكل الحاجات اللي حيزتنا الكل وغسلناها بالكدا. حتى السبالة هذيك من بعدك باش نغسلها، نغسل tuyau لا ال raclette هذيك المساحة هذيك ما في حالات كيف هذه ما يلزم ما نجمش نقد بها بصراحة، ما بالمصالحة هذيك نتاع مسحة. من نهار اللي مسحت في الكوجينة كنت خايفة على الطش وعلى الواحد، mais هذيا نحب ننظفها بالكدا وزرزقت الماء وصبيت، يعني مش كما في الكوجينة خايفة يطير لي على الماء على البلاكار، هاكا نسايس ونمسح بها، نمسح ونعاود. هذيا اللي نفرك بالكدا ورغوة وجافيل ومو. لهنا كملت غسلت الطيور علقتها هوكا، وبعد ما كملت ال partie اللي بجنب القصرية واللي وراها حسيلو الكل ورساش وكل، باش تعدى طول الباب من التالي باش نحكو زيت، باش نحك ال poignée من التالي ونحك هذاك البلج. الباب هاكا كي يبدا فما وسخ نحكو بالكدا. ال poignée هو اللي شوية مش وسخ، هو ما يسيب في الصبغة متاعو المدهون به. حكيتو الباب بالكدا، حكيت حتى اللي ما وصلتلوش بالمصلحة حكيتو. والفيديو نحيت منه برشا خاطر تطبيس والكل. هذا فيديوي لليوم، وهذا نهاري كيفاش تعدى. كان عجبكم الفيديو ما تنسوناش في الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. حطوا لنا كومنتات، حطوا لنا جمات. كي نطلبوا الكومنتات والجمات والاشتراك في القناة راهي مانيش نأمروا فيكم ولا راهي هي مخذت خاطر، كان باش تاخذوا بخاطرنا وتحطوا مرحبا بكم على الراس والعين، وزادا كان ما تحبوش انتم احرار وزادا مرحبا بكم. ولهنا شرت الشباك زادا باش نسكرو ونحكها حسيلو، حكيتها حكة باهية هكا تنظيفة عميقة. هذه داخلة في تنظيفات رمضان. كملت الكوجينة، مازال لي لمحل الفريجيدير، وجيت اليوم لل toilette. frigidaire ما نعرفش يمكن غدوة، يمكن ما نعرفش بالضبط. المهم لازم قبل ما نقضي قضية رمضان يلزمني ننظف الشباك. نحيت له ال rideau هكا نحك فيه من الداخل، ومن بعد بالطبيعة إذا كان انتقلنا من برا بالطبيعة زاد باش نحكوه. وانا نحك في التواليت وطلبتني بنتي، حسيلو يعني شللتها انا التواليت وكملت ورجلت كل شيء ورجعت، اما ما صورتش. يعني صورت التشليل والكل وتجبيد الماء وتنظيف الواحد، اما ما صورتش كيفاش مسحت هذوكم اللي شامبوانات وكل برودويات الكل ورجعت من بلاصتهم. معناها في الاخر باش تشوفوا التواليت في l'étape الاخرانية، معناها بعد ما نظفتها وفرشت وصي حسيلو انا مع بعضنا نتفرجوا حتى للي تشوفوا المرحلة اللي قلت لكم عليه. وحتى المسكوكات حشاكم حليتهم ونظفتهم، اما والله في مخي باش نحط الخل والملح والله نسيت. هاكا نكمل المونتاج ونمشي نحط لهنا هاكا نسيق فيه. سيلو نظافت بالكدا بالكدا بالطيو حتى للسقف باش هنا مازال هاك رجعت لها الشباك، رجعت نظفته. البلاصة ذيك حسيلو ال ring light ما لقيت كيفاش نحطها، وحسيلو باش تصور الدنيا الكل بالكدا. اما واضحة هكا، واضحة اللي احنا نظفنا التواليت وامورها واضحة، نظفنا لها les éléments الكل اللي في وسطها. وتا والله مازالوا ذوكم les plantes مازلت حطيتهم باش نحضرهم باش نغسلهم. مازال ال rideau هذاك زاد نغسلو من بعد نركبو. لهنا هاني نشلل في ال partie هذيك. حسيلو تزرزيق اليوم ورغوة محلاه. تنظيفة في حق. هاكا الشيرة اللي قريبة لل tuyau نشلل بال tuyau، واللي قريبة للواحد تاع الدوش نزيد نشلل بالمرش هذاك. لهنا عاد ندزو في الماء. ولهنا باش نحل المسكوكة هذيك، باش نحلها ونغسلها. voilà، جبت تورنيفيس، حليت، تلم فيها الوسخ. من بعد حطيت لها، مش حتى حطيت لها، بط عليه ال produit هذيك، حكيتها. من بعد نحكها بال brosse، وزاد الاخرى اللي سيلو نهار اليوم. والله تسكر لي اللافابو نتاع التواليت ما با جمعتين التالي، وحليته ونظفته زاد بالكدا بالكدا نظفته. ماك تعرفوا عاد يهبط حاشاكم الوسخ، لازمك تنظف لي الدنيا الكل، surface اللي تمسخت الكل لازمك تنظف. هاك حط فيها بال brosse الختام تاع المسكوك. هكا باهية، هكا نظفت. مزات لي الاخرى هكا تاع الدوش. نظيف هو، ماني ولا له حك. كما قلت لكم الكروم هذيك نخاف نحيها ونغسلها من داخل يتكسر لي اللافابو. هاكا سايس فيها نغسلها من برا. déjà انا ميلت على جنب وغسلت شوية من داخل، خاف يتكسر، surtout هي ماهيش هي الكرومه مش تابعه اللافابو هذاك. يعني déjà هاك تشوفوا في الفراغ هاك. تصويرها مش ظاهر، حكيت زاد اللافابو السبالة والكل. ولهنا كما قلت لكم كلمتني بنتي، ما كي خيشت وكي الكل ما صورتهاش، هاكا صورت لكم direct la fin. لهنا رجعت ال produit هوكا، رجعت كل، حطيتهم ونظمتهم، حطيت ال raclette هكا على جنب هذاك هاوك ال faïence يلمع عندكم المنظمات لكم، حشيك مش ليك اللي يغسل ساقيه ولا حاجة. هيك البانو معلق من برا، هذايا الدوش ما تركحش، نعلقوها في السبالة في الوحدة متاعها تطيح. هاكا نظيفين الكل ما شاء الله، ان شاء الله يبقاو برك. هذا حركتي اليوم، وهذا نشاطي اليوم، وهذا تنظيفاتي تابعة رمضان اليوم، وفيديونا تقريبا قريب يوفى. خليكم في وديعة ربي، خليكم في امان الله، ما تنسونيش في ال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. ولهنا هذايا كواترو اللي كان في الكوجينة، عملت له الكادر الاخضر هذاك وعلقته في ال couloir. اول ما تحل الباب تاع الصالة ترى كان الكواترو هذاك. هنا هو في فيديوين، نخليكم في امان الله، ان شاء الله في فيديو ما خير.